السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنقدم حرف C. حرف C هو معروف بحرف C، ولكن أحيانا يقرأ C وأحيانا يقرأ K، ولكن هو الاسم تاعو المجرد معروف بال C. C C runicolle، يعني هنا C أصبحت K. Runicolle C des timbres، يعني runi يلصق، des timbres يعني تنبر، تنابر. Q Q K، إذا هنا تبداو لنا ب K. إذا C متبوعة ب U و O و A تقرأ K. إذا عندنا Q Q K K K، يعني C هذه تكون تابعها U و O و A أو شي حرف آخر من الحروف الآخرين les consonnes تتقرأ K. يعني ثلاثة الحوايج، ثلاثة الحالات تتقرا C، سنراها فيما بعد. إذا عندنا mi qui ca qui ca cu qui car. إذا نتعاملوا معنا هنايا مع C K K. علاش؟ لأنها متى تكون متبوعة ب U و O و A تقرأ K. إذا عندنا René n'a pas de camarades، René n'a pas de camarades، يعني غوني ما عندوش أصدقاء، ما عندوش أصدقاء ورفقاء. Il colle des timbres، il colle des timbres، يعني يلصق تنبر. Des timbres هنا الجمع، تنابر. إذا عندنا B T D K C، يعني هاد الحروف سبق وتعاملنا معهم B T D. هنا نتعاملو اليوم مع K و C اللي تقرأ K، يعني الحالات التي تقرأ فيها K. إذا عندنا هذه نقدروا نقراوها B B في وسط الكلمة، لكن إلا كانت آخر الكلمة تكون ساكنة ب. إذا وسط الكلمة وفي أول الكلمة نقدر نقراوها ب ونقدر نقراوها بي على حسب الكلمة، ولكن في آخر الكلمة راه نقراوها ب B. آخر الكلمة مسبوقة، يعني آخر حرف هو ال E، B تصبح ساكنة. إذا عندنا b be bi bie bi bu bou ba ber، حتى هي نقدروا نقراوها bor ونقراوها ber bar bur. عندنا T te ti tu. إذا T متى تكون متبوعة ب I و I و I تتقرا تاء، تقرا ti، ولكن باقي الحروف تقرا طاء. To ti tu to ta ter أو tor tar tur. D de di du dou da der dor dar dur. عندنا K que qui cu cou ca ker cour car cur. عندنا Q qu ca car cur. عندنا le café، le café يعني المقهى، le café، le café. La copie، la copie يعني نسخة، la copie. L'école المدرسة، l'école. La culotte. إذا هاد الكلمات كامل عطاونا C متبوعة ب A تتقرا كما لدينا هنا، تتقرا K. Le café. C متبوعة ب O كما لدينا هنا، تقرأ co. La copie. L'école. C متبوعة ب O تقرا K. La culotte، la culotte يعني متبوعة ب I تقرا culotte. إذا un quart، une carte، la corde، un kilo. Un quart، une carte بطاقة، la corde يعني حبل، un kilo هو كيلو اللي تنوزنو به. إذا عندنا C بوحدها كما قلت سابقا، بوحدها تقرأ C. C متبوعة ب O تقرأ co ca cu co ca cu co co ri co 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 ri co. Le quart، le quart، la copie، la copie، la copie، la culotte، la culotte. ننتقل إلى الصفحة الثانية. عندنا les cornes، يعني القرن أو الأقران تاع القرنين تاع البقرة ولا تاع الثور. Les cornes، un kilo، un kilo. La carabine، la carabine يعني نوع من البندقيات هذا la carabine. Le car هي الحافلة النقل أو ال car، يعني ماشي بحال l'anglais، l'anglais بال car تعني بها السيارة، ولكن le car هنايا بالفرنسية هي سيارة نقل المسافر الكبيرة. عندنا la colle، la colle هي اللصقة، la colle. عندنا la culotte يعني الشورت، la culotte. عندنا du café القهوة، du café. عندنا le canard، le canard البط، le canard. إذن Q qu K qui K. إذن هنايا تعاملوا مع ال C كأنها K، يعني الحالات التي تنطق فيها K، ما تعاملوش مع ال C تتعامل تقرأ سين سو. إذن عندنا Q، la culotte، lu lu، recule، Lili recule يعني ليلي يتراجع إلى الخلف. Co cocorico، cocorico، une coupe، une coupe، un canard، un canard يعني واحد من البط، يعني بط بط. Un canard، la capitale، la capitale، la capitale. عندنا qui، deux kilomètres، deux kilomètres يعني كيلومترين، يعني جوج تاع الكيلومتر. 3 كيلو، 3 كيلو. عندنا ca، une culotte، kaki، une culotte kaki يعني نوع من الألوان أو صنف من الألوان، une culotte kaki. عندنا ar، le car، la barbe، le buvard، or، le bord، bébé dort، le bord، bébé dort الطفل ينام. Il، papa est là، papa est là أبي هنا، papa est là. Il est là إنه هنا، إنه هنا. هاد il هذه تتعوض بابا، يعني ضمير المستتر تقديره هو اللي تتعوض بابا. عندنا pl، pl، la plume، plus de balles، la plume نخلة، plus de balles يعني أكثر من كرة. Le car va à la ville، le car va à la ville يعني الكار يذهب إلى المدينة. Il va vite، il va vite يعني يسير بسرعة. Bébé est malade، bébé est malade الطفل مريض، bébé est malade. Il ne dort pas لا يستطيع النوم، لا ينام. Il ne dort pas. Mina donne un domino à bébé، Mina donne un domino un bébé يعني مينا عطات للبيبي واحد دومينو واحد. À l'école René a lu le camarade، à l'école في المدرسة René lu يعني قرأ روني le camarade الصديق أو الرفيق. Il coupe à la plume، il coupe à la plume 2 kilos، il coupe à la plume 2 kilos. عندنا il est midi plus d'école، il est midi plus d'école، il est midi إنه منتصف اليوم، plus d'école يعني أكثر مدرسة. إذن هكذا نكون تطرقنا أو تعاملنا مع الحرف P. هاد la plume يعني الريشة، يعني للأسف الشديد قلنا لها في الأول أنها هي النخلة. على كل حال la plume. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.